على فكرة جسمنا ذكي جدا وبيعرف كويس جدا عدد السعرات اللي داخلاله، وبيأقلم نفسه عليها. حتى لو نقصناها مع الوقت بيأقلم نفسه ان هو يحرق نفس عدد السعرات فتبطل نخس. في الحالة دي بقى هنضطر نقلل عدد السعرات الحرارية اللي بناخدها تاني كمان حبة علشان نخس تاني، ونفضل بقى هكذا. طب لغاية امتى يعني؟ هنوقف اكل خالص ولا ايه الحل؟ طبعا لما احنا بنقلل الاكل النتيجة الطبيعية ان احنا بنقلل السعرات الحرارية زيادة عن اللزوم علشان نخس، معدل الحرق كمان بيقل جدا، ومعاه الوظائف الحيوية بتاعت الجسم بتتلخبط، وكمان الهرمونات بتتلخبط. فالموضوع يعني هيدخل في سكة غلط وياخد منحنى مش صحي نهائي. نلاقي بقى شعرنا بيقع ووشنا يعني خس وشكلنا ما بقاش صحي والدنيا كلها متلخبطة. طيب ايه الحل؟ هو في حلول كتير جدا نقدر نعلي بيها معدل الحرق من غير ما نقلل أكلنا. كمثال هننظم الأكل وهننام كويس وهنلعب رياضة وهناكل نوعيات معينة بتعللنا الحرق أكتر من التانية. عايزين تعرفوا إزاي؟ اشتركوا في اللينك اللي تحت، اشتركوا معانا في زنبليطة فت وانتوا تعرفوا إزاي نعلي معدل الحرق ونبطل نمسك كالكوليتر وميزان نقيس بيه أكلنا ونحسب بيه عدد السعرات.